حبايبي، شلونكم؟ وياكم الست حور. واليوم درسنا المطر نازل. المطر نازل، الولد يقول المطر نازل، البرد قليل، أنا أريد المطر، الورد يريد المطر، ماء المطر مفيد. ويلا خلينا نعيدها مرة ثانية. المطر نازل، الولد يقول المطر نازل، البرد قليل، أنا أريد المطر، الورد يريد المطر، ماء المطر مفيد. لا تنسون اللايك والسبسكرايب. باي.